صباح الخير، هلا والله يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تكونوا تمام. اليوم إن شاء الله هي الحنة، فعاليات قوية جدا إذا الله راد. طالع أول شي ظبط شعري شويتين، بعدين شو بدي أعمل بعدها؟ بعدها بتجمع مع الأهل، بروح أول على الحنة، بعدين أنا بروح. هذا اللي أتوقع حيصير هلا. ترقبوا، خليكم معنا. رايح أحلق، خلوني أورجيكم فعالية. غيرنا، هي أقرب إلى يوم جوي أورد، صح وسيم؟ ويوم العرس حتكون نفسها. حتكون هيك؟ بيكونوا ايه، لا بيكونوا احسن لانه بيكونوا طول شوي. بيكونوا طوله كمان، ايه okay. هي حاولنا نقرب قد ما فينا، لحظة اورجيكم من هون كمان ليوم الجوي أورد. خبروني شو رأيكم؟ احلى بكثير bro. Yes، اتوقع هيك صار احلى. شكرا على تعليقاتكم، يعطيكم العافية. نروح نكمل تجهيز. Okay، لا تقولوا لي ال look بلش يكتمل، صح ولا لا؟ يا ربي، والله يا جماعة هي ايام جدا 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 حلوة، والحمد لله كثير مبسوطين انه عم نقدر نشاركها معكم، انتم مبسوطين معنا كمان انه انتم جزء من عيلتنا بالاخير. فبحبكم جدا جدا جدا، ومثل ما بقول لماما وبابا دائما ولاخواتي، ادعوا لنا وبس والله. Okay، اجيت هلا عند جلال، قالوا لي العروسة عم تتجهز لازم ما تشوفها، فما خلوني اشوف. شفتها ولا لا؟ صراحة شفتها شوي صراحة. عروس طلع عروس. المهم محبوسين انا وجلال هلا. الله، شو هال look هذا؟ لسه ما كمل ال look. شو ما كمل؟ ظبط شعري. ما بس انه انت كامل دائما ما شاء الله عليك، مستحيل. صبر الغالي. يا حبيبي ابو جل. المهم هاي ال update، حرجع هلا جاوبكم كم سؤال ونستنى لبين ما يجي دورنا. هي هلا اصلا الحنة فعليا هي معظمها للبنات، نحن اتوقع بس ندخل يعني بعد بكم ساعة من سوينا من ما شوية يبلش. تعديلات نحن بسيطة. انه هن حيبلشوا وضفنا الشباب، بعدين نحن حنفوت شغلة. عم تستنوني هالمرة، ما حدا يحكي، ما حدا يحكي ابدا. المهم عاملين جلسة make up. في انا هون نارين وخالد فرح معنا، سوزي وسام. ولك شو هال make up look يا سوزي، شو هال make up look يا سوزي. المهم guys عم نتجهز لانه الحنة بعد الساعة، لك نحن متأخرين، يلا نحن متأخرين. الحنة المفروض على الساعة 6، بس مبلشين بال make up وعم نعمل هالقصص كلياتها. الشعر في شيء قوي قادم، استنوا ال look. Okay، عم اصور.